السلام عليكم شباب. هاي بعد ما فتحنا هاي القطعة اللي هي علتنا بهذا ال beam هذا. هاي شلون تفتح القطعة؟ هاي الاذانين راكبة هنا. هاي شلون راكبة؟ راكبة هنا هيك هالشكل هذا. تحط درنفيس من هنا، تبكها بهذا الدرنفيس الكبير مثل هذا، تخليه هنا، تحاول انت تبش تضغط على ذن الاذانين تطلع عندك هاي القطعة. هاي السيمة راكبة هنا اللي هي تفتح لك هاي اللي هي ايش تفتح؟ تفتح القفل. هيك هنا قاعدة، شوفوها هاي هيك بهالشكل هذا قاعدة، هاي لها حز، تخلي درنفيس جواها من هنا ترفعها لفوق وتطلعها. طلعت عندك هاي القطعة. تجيب لقمة 12 10 مثل هاي، تخليها هيك، وتجيب هاي القطعة تخليها هيك تقعدها، شوفوا بهالشكل هذا، وتدق هنا. هسه هذا نزل ال beam، هذا القفل لا تحركه، هاي ال spring العفو. okay، بعد ما خليت اللقمة هسه تجيب مسمار اي شيء رفيع هنا وتدقه تدقه لان تطلع وياك هاي القطعة، يطلع عندك هذا ال beam. هذا ال beam يعتبر مثل المسمار، يعني مثل هاي القطعة اتصوره تخيله مثل هاي القطعة راح يطلع عندك ال beam. كضة تنظفه سنفره كاغد جام الى ان ينظف ويصير steel. okay، تحط له grease وترجع بهذا المكان وتشده. هاي راح تصير تتحرك عندك. شوف هسه مشكلتك شنو؟ هاي شوفوا، هاي المفروض ترجع براحتها. هاي القطعة بلاستيك شوف ما تجي كلش قوية، المفروض هي مثل هاي شوف ترجع بوحدها. شوفوا المفروض هي هيك شغله. تمام، هاي علتك بهذا الباب وهوسته. حلبوسي.